ويلكم يوتيوب، رجعنا لكم بفيديو جديد. روبي بوس. والفيديو النهاردة هنتكلم على الميوزيكال. تاني مرة هنتكلم عنه. تاني مرة هنتكلم وتاني فيديو ينزل على القناة ميوزيكال. رسالة لكل بنت بتعمل ميوزيكال. في موقع ممكن انت تعملي. انت هتعصر. رسالة لكل بنت بتعمل ميوزيكال. اسمعي يا بنت. اسمعي يا بنت. يا بنت. اسمعي بقى. اسمعي بقى الرسالة دي كويس جدا. اسمعي بقى الرسالة دي كويس جدا عشان انا مش هعيدها تاني. عشان انا اتبرمت يا جماعة. انا اتبرمت يا جماعة. يا جماعة. يا جماعة. يا جماعة. ليه؟ الميوزيكال زاد عن حده. يعني ايه يا بلال زاد عن حده؟ اقول لك ان خلاص البنات بقت بتطلع عريانة و خلاص البنات بتطلع هنا وبتبين حاجات ما ينفعش احنا نشوفها. وانا عايز اقول حاجة، يعني زعلت على البنات. زعلت على البنات. زعلت على البنات. زعلت على البنات. لا بجد زعلت على البنات. فاكر انس لما البنت كانت بتنزل المغربية، يعني بتنزل من الصبح وتيجي المغرب، ابوها كان بيزعلها يقولها كنت بتعملي ايه من الدور لحد المغرب في الشارع. دلوقتي بقت بتعمل ميوزيكلي. ميوزيكلي اللي بيعمل فينا كده يا جدعان؟ الميوزيكلي اللي عامل فينا كده هو مساعة البرنت طلع حصل القلبان في يا جماعة الميديا. الميوزيكلي مش موقع. الميوزيكلي موقع عادي، يعني موقع عادي والله يا جماعة. يا جماعة عادي والله، موقع عادي. انا زهقت من كل ما اجي اكتب ميوزيكلي الاقي حد طلع لي رياكت على فيديو كذا، رياكت على ميوزيكلي بتاع البيت وشوف بنعمل ايه في الشارع وحاجات ما ينفعش تتعمل. احنا بنوجه رسالة لكل بتوع الميوزيكلي بالاخص البنات، بطلوا ميوزيكلي. بنوجه رسالة لكل بتوع الميوزيكلي، بطلوا ميوزيكلي. بس تقولي بطلوا ازاي؟ اقول لكم يعني بطلوا الشغل بتاعكم ده واعملوا شغل يعني عادي. تعمل مثلا كده تتكلم عادي وهو لكن مش بزيتها، يعني بطلوا قلع. ما تسويش فيها. بطلي قلع يا بنت الوسخه. بطلي عايزه تقلعي ملط في مواقع كتير لكده. عايزه يا ولاد الوسخه يا شواذ يا يلا يلا يا بنت تعملي ميوزيكلي. بص الترند المصري اللي انا خبيت انا ابوك يا ولاد. كل ما اجي انزل على الترند الاقي بنت ميوزيكلي سافله في الشارع. يا بنت مش ايه يا ولاد المرض ده تيت. كل ده تيت. كل ده. انا زهقت. انا زهقت يا جماعه. انا زهقت. انا زهقت. كفايه ميوزيكلي. بالله عليك كفايه ميوزيكلي. كفايه كفايه ميوزيكلي. حسب يلا كفايه ميوزيكلي يا ولاد. حاولت دي بس كفايه ميوزيكلي يا ولاد. كفايه ميوزيكلي يا ولاد.